السلام عليكم خوتي، تبارك الله عليكم، تحية كبيرة لكم، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيده. كما كتشوفوا خوتي، بغيت نشارك معكم هذه الاجواء ديال الشتاء من مدينة المضيق. تبارك الله ما شاء الله، كما كتشوفوا الشتاء خوتي، قايله الشتاء اليوم هنايا تبارك الله. ودابا هذه العشية ها هو الخدمه، قلت راه نشارك معكم هذه الاجواء هذه. سبحان الله العظيم، ملي كيطيح الشتاء ما كيبقاش البرد، هو كانت برودة ودابا الحمد لله. دابا كما كتشوفوا البرد ما كاينش، ولكن الشتاء الخوت، والله العظيم الا الشتاء تبارك الله. الحمد لله ونشكر على هذه النعمة وعلى هذا الفضل، الحمد لله يا ربي. وكنتمنى لكم اخوتي تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة يا رب، والحمد لله على امطار الخير تبارك الله، والحمد لله على كل حال. وتحياتي خوتي اللي خارج ارض الوطن وداخل ارض الوطن، كنتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة يا رب العالمين دائما. تحياتي لكم خوتي، نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يعجبكم. ما تبخلوش علينا ب like و commentaire اخوتي بحال دائما، وشكرا بزاف على الدعم والتشجيعات وكل الناس اللي كيدعموا هذه القناة ابو هداية vlog. نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير يا رب العالمين، وشكرا جزيلا. منظر جميل ما شاء الله، كما كتشوفوا بالليل ومع الشتاء، اجواء غزاله الصراحه. دابا الشتاء خوت، حيت انا عامل المضال وصافي، يعني انا عامل المضال ماشي بالمضال على ديك الشيء. ها انتم كما كتشوفوا سمحونا على التصوير الخوت، حيت كما كتعرفوا يعني ماشي كنخلف وشد في يدي المضال، يعني ضروري الفيديو ما غادي يجي كيتحرك شوية. يعني هذا الفيديو هذا بالصدفة الخوت، كما كتشوفوا اجواء غزاله ما شاء الله. هذه هي القنطرة ديال المضيقه الخوت، ها هي كما كتشوف. الماء تبارك الله في الارض. هنا في الصيفية الخوت، هنا فين كينظموا السهرات، هاد البلاصة هادي هنا كما كتشوفوا. هذا هو الكورنيش مدينة المضيقه الخوت. كما كتشوفوا اخوتي، هذه هي مدينة المضيق، وهذه هو المسجد محمد السادس اللي كاين في مدينة المضيق الخوت. هو هذا المسجد، هذا هو المسجد الكبير اللي كاين في مدينة المضيق، المسجد محمد السادس كما كتشوفوا. وهذا هو الكورنيش الخوت خاوي، اذا شفتوا شي واحد ولا جوج هيدا ماشيين كيخلف، لكن واحد الجو غزال ما شاء الله الصراحة، الله اجواء غزاله واعرة ما شاء الله سبحان الله. نهار اللي كيرحمنا سيدي ربي الحبيب ويجيب الله الشتا الخوت، كيكون واحد الاجواء غزاله ما شاء الله. انتم ما شاء الله، شوف شوف شوف. ها انتم الخوت، دابا هو بحال اللي هو المهرجان اللي كيكون في الصيفية السهرة، يعني هادو هما الباركيات اللي كيكونوا باركيو الحديد، وهذه هي الدخلة ال parking. ايوا هذا ها هي بلاكه ال parking الخوت، وهذه هي الدخلة ال parking كما كتشوف. الدنيا عامرة ميمان، شوف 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 الدنيا عامرة بالماء تبارك الله. بقى الشتا تبارك الله. ها بلاكه ال parking مدينة المضيق، وهذا هو ال parking الكبير بمدينة المضيق. كما كتشوفوا الخوت، ها الكوار عاود فين كاينين، عاود كيباركيو الطوموبيلات ديالهم هنا وكيجيو كيجلسوا هنا كما كتشوفوا. هانتوما. هنايا الكوار كما كتشوفوا الدنيا مأمنة هنا، ما كاينش اللي يأذيك، tranquille. مدينة المضيق معروفة فيها الأمن، يعني ما تبارك الله الأمن عامل الخدمة ديالو، كيدور في أي وقت، حتى الشتا غتلقاه. هانتوما كما كتشوفوا يعني مدينة مأمنة، ما كاينش فيها المشاكل الحمد لله. وكاين الناس يعني برانيين اللي كيجيو في الشتوى وفي الصيف، الحمد لله ما كيوقعش كما كتشوفوا. وهذه هي الساحة الخوت اللي كيعملوا فيها السهرة. انا سبق لي صورت لكم في واحد الفيديو اخر ولكن في الصباح. كما كتشوفوا هذه هي ديك القاعة، ها هي. هذا هو المسرح لاله عائشة بمدينة المضيق، يعني دار الثقافة اللي كيعدلوا فيها المسرح وداك الشيء. هي هذه الخوت كما كتشوفوا ها هي. وهذا هو المسجد. والله يرحمنا خوتي قد النفع، والله يرحم خوتنا مساكن د اسفي اللي ماتوا في الفيضان، الله يرحمهم يا رب، والله يعوض العائلة ديالهم، والله يرحم جميع اموات المسلمين يا رب العالمين، والله يصبر العائلة ديالهم والاولاد ديالهم، الله يرزقهم الصبر والسلوان. وهادشي اللي كاين الخوت، وتحية كبيرة لكم اخوتي. وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة يا رب العالمين، ومع السلامة ان شاء الله اخوتي في فيديو جديد في بلاصة اخرى ان شاء الله باذن الله.